الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. جيناكم فيديو جديد، glitch جديد، اسهل glitch. ندخلوا لهاد الصنادق، بحال الصنادق. اسهل glitch جبت لكم، تلاحظت لكم في هاد القناه. اي بلاصة كاين فيها بحال هاد الصنادق تقدر تدخل ليها باسهل طريقه. المهم نوريكم الطريقة وانتم ركزوا معايا. نقتلهم، خلي هذاك نابوت. خليو واحد like، واحد commentaire، وخليو اشتراك، ضروري اشتراك، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اول حاجة كتجو كتطلعوا كتركبوا فوق هنا، خاصكم تجو فيها في الوسط، ما تكونوش خارجين عليها. صافي هكا مريقله. دابا كتخرجوا من Free Fire كاملها صافي، وكتعاودوا تدخلوا ليها من جديد. في اي بلاصة كاين فيها داك البرميل تقدروا تدخلوا. كاين في Clock Tower، كاين في ال Peak، واقيلا كاين في Factory، كاين هنايا في هاد البلاصة، يعني كاين بزاف ديال البلايص. وتجيبو منها الكيلات وكلشي، وديروا مع شخصية سانتينو وتبقى تحطو تما وتمشيو فيما بغيتو ترجعو. يعني easy، ساهله الخوت. ها شوف، كنجيب لكم انا شي حاجة مضمونه. ها هما دخلوا، شتي انا نجلس ندوز وجهي هنا. شنو لكم؟ غنهرسو هذا بعدا. easy الخوت، easy، ما تلقاوش بحالنا. يلا peace الخوت، نخليكم فيديو جاي ان شاء الله.